يعني هل يعقل انك تحاكم حسني مبارك وتفرجينا اياه ملقح على فراش وعم بيلعب بمناخيره على التلفزيون، ونظامه كله ما زال يحكم مصر؟ كيف يحاكم رئيس ونظامه يحكم؟ جاوبني. فيصل، هاد الهضرة اللي قال الدكتور انا متفق معاه جملة وتفصيلا السي فيصل، ونزيدك هاد الضيف ديالك سولو، رحنا بتنا وياه سهرانين على واحد الطاجين ديال الغني والشاورما حتى 4 الصباح، وحنا في النقاش والحوار، ولحد الان ما كاينش حتى شي اختلاف بين وجهات النظر ديالنا. هذه اولا. ثانيا اخي فيصل، ملي عرضتي عليا البرنامج قلتي لي ان الموضوع ديال الحوار في هذه الحلقة هو بن كيران والكريمات والزمزمي بلا مرة. الدليل عنوان ديال موضوع الحلقة كان هو ما يلي: حكومة بن كيران ومحاربة اقتصاد الريع من كريمات الطاكسيات والكيران. وأن أهم المحاور ديال الحلقة كانت كالتالي: ماذا بعد الضجة التي أحدثها السيد الرباح حول المستفيدين من مأذونية النقل؟ المحور الثاني كان هو: هل كل الوزراء في حكومة بن كيران سيحدون حذو الرباح ومن ثم تبدأ المحاربة الشاملة للريع والفساد؟ حتى ولينا في شد ليا نقطع عليك. اسمح لي اخو السي فيصل، هادشي ما خدامش ليا حتى وياك، هادشي ما خدامش ليا خويا، شد عليا هاد الشحر ديالك. اسمح لي اخويا، فينا نتوما خويا، اتجاه معاكس، كاين شي معاكس قدك؟ فيكم فينا بلاتي هذا خويا المشحور ديالك هنا واخا هنا الشيك ديالي صيفطوه ليا، فيستا ديالك والسروال كانوا كيتعساو. بالإضافة إلى إشرافها على تطوير صناعتي النفط والغاز الطبيعي.